عارفوا عاملين ايه النهارده يا جماعه؟ فيديو مختلف النهارده يا جماعه. لسه وصلنا صندوق عشوائي. انا بس انا جايب متر اهوت عشان اسهولك. اول حاجه طوله 66 سنتي والعرض بتاعه يعني انا مش عارف ده انا شال ازاي وطلع عرضه 47 سنتي وطوله متر و10 سنتي. ده النهارده يعتبر اغلى صندوق مصري موجود هنا معانا النهارده. هو النهارده في حاجات كتير عماله تكركب بس الدنيا ما شاء الله ما يعلم بقى ربنا يا ربنا في حقنا النهارده. بس انا عايز اقول لك حاجه، يعني في صوت غريب ممكن تسمعه كده. بصوا بس انا شفت حاجات كتير غريبه في حياتي، بس اللي حصل معايا النهارده ده او اللي انت ممكن تكون سامعه ده اغرب حاجه ممكن تسمعها في حياتك. بص، في تعرف انت ان في حاجه عندنا في مصر اسمها حظ. حظ بقى يعني ايه؟ يعني هم جايبين موسيقار بقى ويبقى واقف كده على الاورج تي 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 والناس بقى تحت عمالين يسقفوا اللي نقطوا الشغل ده. النهارده واحد عامل حظ ده لا عشان حد بيتجوز ولا عشان حد بيتخطب. ليه؟ عشان ابنه الطاهر النهارده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه ده؟ بص بص احنا نعمل ايه؟ نعمله فتحة سقف. بسم الله. فتحة سقف حلو كده جميلة. بسم الله. يا رب النهاردة حاجة حلوة. قبل ما نبدأ في بتاع النهاردة وقبل ما نفتح الصندوق أو أي حاجة، هو ده هو مقسوم نصين ولا إيه؟ بصوا يا جماعه انتوا ظبطتوا الفيديو اللي فات، فالفيديو ده المفروض ان هو اغلى صندوق عشوائي مصري، فما تنساش تعمل لايك للفيديو عشان نوصل الفيديو ده 30000 لايك. بص اي حد بيتفرج على الفيديو دلوقتي صلى على النبي وانزل اعمل لايك للفيديو. بسم الله. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو الفيديو ايه ده؟ ده الفيديو مقسوم على حاجتين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامسونج تليفون سامسونج. معلش يا جماعه يا بس عشان مش عايز اكسر حاجه يا رب يكون بلاي ستيشن. بلاي ستيشن سامسونج اصلا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بس انا مش مستعجب من حاجه، يعني مش مستعجب غير الراجل التاني اللي عامل حظ ده. احنا كنا عاملين قبل كده كان في كلبين جيرمان بيتجوزوا تحت عندنا في الشارع. صاحبهم كان عمل حوار عشان الكلبين كانوا جابوا عيال ولا وكان جاب دي جي وكان بيوزع عصير بيست. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب انا مش عايز اكسر حاجه. المره اللي فاتت انا كسرت حاجه والله زعلت قوي. لا واشتغل تحت رجلي اكسر صح؟ انا مش عايز اكسر حاجه. بقول لك ايه؟ لا حطها على الارض. ايه؟ انا وقعت ايه؟ يا لهوي. بسم الله. عايزين دي؟ مش عايزين دي. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه. ما هتحط على ايدي مش عارف تحط على ايه. بص بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه بسم الله. بسم الله ما شاء الله والله بجد. بصوا يا جماعه اول حاجه شاشه، بس مش عارف دي كام بوصه، يعني لو حد عارف دي كام بوصه ينزل تحت في التعليقات. شاشه سامسونج بص الشاشه ديت. استنى بس انا بحب اعمل حاجه الحركه دي قوي اللي تقوم ايه اعمل دي كده تفضل تشد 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 تقوم تطلع معاك ايه الحاجات دي. دي جميله قوي انا بحب الحركه دي قوي. ماشي يا جماعه اول حاجه ده تقييم 10 من 10. المفروض ان هو اغلى صندوق. النهارده مستني ايفونات ومستني تليفونات ومستني ريموت عربيات مش عارف ازاي. ربنا يعوض علينا. ودي يا جماعه المفروض اللي هو الاستردات اللي هي بتبقى المفروض بتعلق عليها او بيقعد عليه بس كده. حلو قوي بريفيتو. بصوا يا جماعه ايه ده بقطع ما اعرفش. المفروض ان استنى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. وده استنى بس ما افتح مش عارف الحاجات افتح يا عم. بص انا ما ينفعش افتح صناديق، ما ينفعش اعمل انبوكسنج لاي حاجه. شوف شوف والله العظيم انا بهلول والله انا بهلول. ده هو الريموت ده. بص هو الريموت شكله عامل ازاي اصلا. ماشي كده يا جماعه حلو. اول حاجه جميله جدا وده الكتالوج بتاعه بقى لو حد عايز يعرف بيتفرج على ايه بتبحث ازاي مش عارف ايه. بقول لك اللي بعده اللي عامله استنى هو ده حطه جوه ازاي؟ ده اللي اسمه ايه؟ البتاع اللي اسمه بولطة. ايه ده محطوط هنا ايه؟ ميد ان بس انا مش عارف اشوفه ولا لا. ميد ان شاينا. نمشي ايه ده؟ يا عم انا والله فاشل تفتيح، انا فاشل تفتيح. بقول لك انا اخد دهوت واصحى الصبح بدري الساعة 7 الصبح. واي حد اشوف عربية رمل معدية اقعد اجري وراها. اشوف حد عايز يحمل حاجة حتى تتهد ولا اي حاجة اقوم رايح معاه. سيب خش على اللي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
هو ده. وما كانت مسكون على فريته ولا جن ولا هو فجأة البتاع ده تشتغل واتفقت عمل ده اسمه طربوش. ايه ده؟ وايه ده؟ طربوش؟ طربوش يا عم بص على دماغك على دماغك يا جدعان. بسم الله الرحمن الرحيم. اورجان اوليكس اوليكس اكسترا يعني بزياده. هنفتحه بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف. طب هو ايه ده ليه يعني بالظبط؟ بيقول لك ايه هير هير مش عارف شايفينه ولا لا. هير ستاديوم اورجينال اوريول اورجان اوريول اورجان اوريول بروتين. افتح كده ونشوف بسم الله الرحمن الرحيم. هو انا عندك حاجه كده شبه البخاخه بتاعت الربص اللي انت بتحطها جنب الصبانه اللي هي بتحطها وتنزل لك صابون اهي. ايه ده؟ ده بتكبر تعملها كده تكبر. اه ايه ده؟ هي نزل استنس المفروض ان هي للشعر تقريبا. فبص ان انا عامل حبه صغيرين كده اهو نوم. ايه حال الله اكبر بتعمل لك ايه عشان تطلع شعر الدقن ولا؟ يا جماعه لو حد عارف ايه ديت يقول لي في التعليقات. حلو قوي الكلام. حتى الان مفيش الا حاجه حلوه بس طلعت. انا متوتر قوي انا متوتر وبتكلم بسرعه لان انا زعلان والله. بسم الله الرحمن الرحيم. عندك ايه ديت؟ بسم الله بسم الله بسم الله. ايه ده؟ سيميج والله وش سيميج. استنى نمبر 1 استنى اعملها لك انا نمبر 1 تي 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 نمبر 1 نمبر 1 نمبر 1 ايش اللي بعده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. باناسونيك تي كي سي سي مودرن ديزاين ووتر بروف. بقول لك انا عايز حاجه كان نقعد نوط مع بعض. مش هينفع الشغل ده عشان انا مش فايق. لازم نفتح بدي ولا لا؟ مفتوحه اهي حلوه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يكون دي فيها ايه الحاجه تجبر بخاطرنا. ما تقولوا ان في حاجه بتتكسر جوه يا جماعه يعني. ما نبهوني طيب عشان نبقى مع بعض يا شباب كده. بسم الله. وهنا في حاجه طلع لها بسبوز مش عارف ايه. وهنا خرطوم شطافه ده كون شطافه. وهنا خاتم وهنا بقى الكتالوج. استنى استنى وكده. فمش عارف دي بتاعت ايه. ايه ده؟ بعتين جورنال ولا كل ده المفروض طريقه التركيب. طب احنا هنخليها على جنب هنا لحد ما نعرف ايه. ايه ده؟ انت بعت ايوه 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 ولا برضه ما فهمت. ايوه ايوه ايه ده؟ ايه ده بس عليا؟ ايه ده؟ استنى فلتر ميه. اه والله هو حاجه ووتر فلتر كان كده. انا كنت شايف والله ووتر فلتر هنا ولا هنا. المهم يا جماعه ان ده المفروض فلتر ميه بس مش عارف ازاي. انا عارف ان فلتر الميه بقى ليه تانك كده واللي هو شماعات وحاجات من دي. فلو حد عارف طب بيشتغل ازاي فتح. بس ده بيتفتح. هو حاجه زي خزان كده مش عارف او كل من حاجه مش عارف. بص ما علينا نخليها على جنب الهوا لحد ما نعرف. بص انا هشيل دي كلها ورا بعض. ايه دي؟ بيتس باي دكتور دري. بيتس باي دكتور دري وهنا استوديو. وهنا بيقول لك بقى الحاجات اللي مش عارف ايه. ارمي دي ديت السماعه. سماعه اهي. ودي ايه؟ المفروض ان بص انا مفيش وقت عشان ايه انجز الفيديو. فهي المفروض تشتغل بالبلوتوث. بقول من زمان اتكسرت اساسا. دم اتحرق والله دم اتحرق. دي حاجه ثانيه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بتطلع عامله بقى ايه ده؟ بصوا يا جماعه ايه ده؟ المفروض ان ده عباره عن جراب موبايل. تحط هنا الموبايل بتاعك ومستر سلطه عادته انت بحطه كده.
هقول لك وقت اللي هنده الشامطة مكتوبة عليها شالنج وونكا ور والله انت قفلت قفلت يا جماعة اقسم بالله ايه ماسك ده الواحد بيبقى بخمسة جنيه ولا حاجة ولا ولا تلاقيه بسبعة جنيه ولا بتلاتة جنيه بالشحات اساسا يا جماعة مين اللي بعت لي رسالة؟ حد بيندمني ده ولا بسم الله الرحمن الرحيم كروت بعتين لي كروت بص اهو اهو والله ده حلو ده حلو دي بتاعت وان حلوة بلا قرف اهو الحاجات كلها معلم بعد ربنا وحسب الله ونعم الوكيل ربنا عوض علينا اه والله انا اتضايقت ما عادش عايز افتح حاجه والله اتضايقت كده كمان بس كده تعال هنا بصني بعتلك لك ايه بقى بقول لك كاندي جيلي كاندي جيلي افتح وشوف كاندي جيلي ده بتقول ايه ده واحد مقرفص اهوت واحد مقرفص اهو ما فهملوش ملامح اهو بص اهو بص قدامك اهو وتقريبا البتاع عبارة عن شوية مقرفصين شوف شكله عامل ازاي كده هو ده كان جنين تقريبا ومكملش مكملش ولادته ولا حاجة والله وراهولك استنى بس بص بص شكله عامل ازاي بو كريسبي ووفر بسكوت يعني كل الهلومة ده عشان بسكوت والله بسكوت ناشف يعني يا ريت بسكوت حلو والله بسكوت ناشف بسم الله وبزازة بص التاني بقى حاجة اسمها ايه جيموكو ايه دي اللي هي دي كانت معاها اساسا هنفتح بسم الله الرحمن الرحيم انا بحب الحاسب ده دي بس طبعا عشان البلاي ستيشن مش عارف انا بصور دلوقتي فمش هعمل قدامك كمان فخلينا اهو بعد الفيديو اعمل صور هي زي بوسترات كده تقريبا ده ستيكر ده ولا بوسترات لا ده هي كده هي كده دي صوره اهي بتاعت من دي لوفي ودي صوره تانية اهي وانا والله بحب يوجي بس مقفول قفله زي الزفت وده يوجي ولا لو حد عارف اسمي ده والله يبقى من الاساطير بامانه لو حد عارف اسم الشخص ده اسمه ايه والله ليه هديه مش ناس من الناس كتير مش تعرف على اساس يعني انا كنت تبعت خالص وده زي باتمان باتمان فعلا باتمان وده ابراهيم عادل وده كروكس من ابو 20 جنيه ولا من ابو 30 عشان تقعد ايه تندب وتلطم تقعد تبكي وتقعد تلطم تقعد تلدب وتلطم انا استاهل والله استاهل صح حلو حلو في اللسع حلو عشان لسع نفسي حلو عشان نكمل الطالب بقى يبقى اسود في ابيض واسود في ابيض كده خلاص كده خلاص صح انا كسرت يعني. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم ديت طبعا باين عليها من بره يعني اكيد يعني ده المفروض ان هي مغسله بوتاجاز مغسله ايه اسمها بتقعد تشفط ديت الحاجات اللي بتوصل استنى ده خابور ده ولا لا دي طبعا خابور المفروض دي بص اسمع بقى اسمع بقى عشان ستات البيت ستات البيت اللي ما بتعرفش الكلام ده ديت اسمع بس يا ست الكل دي تقوم عاملاها كده اهو كده حلو حلو وتقوم ديت حطها في ودنك كده السلام عليكم ازيك يا حبيبي انا عايز اعيط يا جماعه والله
استنى والله استنى بص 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 انا جامد اسمع كده بصوا يا جماعه انا ما اعرفش اقيم الحاجات ديت لان انا مش عارف سعرها كام بس انا عارف ان الشيء يعني الى حد ما تكون كويسه في السعر ف مش عارف اقول لكم والله يعني ايه ده انت مش فاهم وكده ايه كده اسرع حاجه وكده اوسع حاجه المفروض ما ينفعش تشيل اي حاجه من هنا خالص او تشيل اي حاجه من دي في الشارع فبس كده يا جماعه نكون خلصنا الفيديو بتاع النهارده لو عجبك الفيديو بتاع النهارده هو فيديو والله انا حاسس ان هو فيديو تسليك لان ما طلعليش حاجات اللي انا المفروض كنت متوقعها او حاجات كده زوب عرقت ولا جبت من كل حته ميه بتاع ده بتعمل على الدقن بيكبر الدقن ولا بس بتحط لقيت الفيديو بتاع النهارده اتمنى الفيديو بتاع النهارده يكون عجبك تنساش في نهايه الفيديو تصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام تعمل لايك للفيديو سبسكرايب للقناه والكلام اللي تحت ديت يعني ايه كانوا تبع الطهور برده بتاع النهارده ما تقلقش خالص من الحوار ده اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.